مجيب شكور مقتصد رسول الرحمن قوي حفي مامون معلوم حق مبين مطيع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أول آخر ظاهر باطن يتيم كريم حكيم سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب قليل مدون جواد خاتم عادل شهير شهيد رسول الملائكة